أهلا وسهلا بكم في سلسلة تعلم برمجة تطبيقات الجافا باستخدام النتبيلز. معكم عبد الله خنفور، مطور تطبيقات جافا. في الدرس الرابع راح نشرح مجموعة من مفاهيم الأوبجكت أورينتد، وهذه المفاهيم هي مشتركة في اللغات المصنفة على أنها أوبجكت أورينتد، وطبعا منها الجافا. في البداية راح نشرح تركيبة ملفات الجافا. في الرسم التالي يوضح طريقة تركيب الملفات في الجافا. أولا نبدأ بالفايل. الفايل إما يكون بامتداد .java أو .javax. طبعا كل فايل في الجافا يحوي على مجموعة من الكلاسز أو بنسميها الأصناف. كل كلاس بيحوي على مجموعة من الأوبجكتس ونسميها كائنات، وكل objects تحوي على مجموعة من الميثودز أو الفاريبلز. راح نتعمق في كل مصطلح من الكلاسز والأوبجكتس والميثود والفاريبلز فيما يلي. نبدأ في الكلاس أو الصنف. طبعا الكلاس هو عبارة عن مجموعة من الكائنات أو الأوبجكتس، أو خلينا نسمي الكلاس هو مجموعة كلية يحوي على مجموعة من الكائنات. طبعا الكلاس يحوي على أشياء مشتركة لكل كائن. فمثلا عندنا وسائل النقل، هذه هي عبارة عن صنف أو كلاس، والدراجة نعتبرها كائن أو جزء من الكلاس. طبعا قد تختلف الصفات في الكائنات، لكن جميعها تشترك في مجموعة من الصفات على الكلاس كامل. طبعا الكائن مفهوم أساسي لفهم فكرة البرمجة باستخدام الأوبجكت أورينتد، أو خلينا نسميها الكائنات الموجهة. طبعا مفهوم الكائن في البرمجة تقريبا مقتبس من الواقع، وعندنا خلونا ناخذ مثال الدراجة. الدراجة طبعا تحوي على حالة أو بنسميها state، وتحوي على سلوك أو بنسميه method. وفي لغات أخرى بنسميها مثلا بدال الميثود نسميه function. في السي بلس بلس بنسمي الميثود أو السلوك بنسميه function. خلونا ناخذ المثال هذا. مثلا عندنا الدراجة، طبعا الستيت أو الحالة ممكن ناخذها مثلا من لون الدراجة، مقاس الدراجة، ومن الصفات اللي نعرفها الحالات اللي موجودة في الدراجة. السلوك طبعا هذه الأشياء اللي بنطبقها أو الأحداث اللي بنطبقها على الدراجة. فمثلا عندنا إحدى السلوك اللي موجودة في الدراجة إنه نزيد سرعتها أو نوقف الدراجة وهي ماشية، وهذه السلوك إحنا بنطبقها على هذا الكائن. طبعا في البرمجة تقريبا الحالة أو الستيت مثلا في الأزرار، إذا كان عملنا له نقر أو لا، أو الخانات تكون ممتلئة أو فارغة، أو قيم عددية أو قيم نصية أو مختلطة. طبعا في عندنا مثلا من الاختيارات إنه يكون مفعل أو غير مفعل، وهذه كلها حالات. السلوك إنه نطبق سلوك على هذه الحالات. فمثلا لما ندخل كلمة المرور في الخانات اليوزر نيم والباسورد ونضغط كليك على اللوج إن، راح نصلح حدث معين أو سلوك معين، إنه يتحقق من اسم المستخدم والكلمة المرور هل هي متطابقة في قاعدة البيانات. لذلك تقريبا مفهوم الكائن مأخوذ تقريبا من الواقع. الأحداث أو الميثودز، طبعا الحدث في الغالب نسميه هي استجابة البرنامج للأحداث المدخلة من قبل المستخدم أو النظام. يعني ممكن يكون الحدث من قبل المستخدم بأنه يضغط كليك على الماوس أو الكيبورد أو يعبي خانات معينة، أو استجابة من النظام أنه مثلا إذا كان عندنا حساس ويستجيب لحالات معينة مثلا في ارتفاع درجة الحرارة، وهذه كلها مدخلة من قبل النظام. طبعا غالبا في برمجة الجافا هنالك حدث رئيسي واحد يعمل أولا. لما يكون عندنا مجموعة فايلات كثيرة لازم نحدد حدث رئيسي واحد، طبعا غالبا يكون معرف على أنه public وstatic وvoid main. طبعا هذه تقريبا أي
برنامج جافا راح نلاقي فيه public static void main، وهذا هو الحدث الأول اللي يعمل علشان يستدعي لنا الأحداث الأخرى. طبعا الاستجابة للأحداث نسميه event handler أو استجابة للأحداث. طبعا في الدرس السابق أخذنا برنامج لجمع عددين وكان فيه event handler، لما يضغط كليك على جمع العددين يصلح لنا استجابة لهذا الحدث ويجمع لنا العددين. المتغيرات أو الفاريبلز، طبعا هذه إحدى المفاهيم المعروفة في البرمجة. تقريبا أنواع المتغيرات في الجافا في عندنا البوليان، وطبعا هذا أصغر متغير موجود. البوليان يحوي على قيمة واحدة فقط، 1 bit size، وطبعا يا يكون true or false. وطبعا القيمة الافتراضية لأي متغير عرفناه بالبوليان راح تكون قيمته false. في عندنا char، وهذه طبعا قيمة زي ما نقول كاركتر أو نصية، طبعا تكون قيمته يونيكود كاركتر وحجمه تقريبا 16 بتس. في عندنا البايت، يأخذنا قيم الأرقام أو الأعداد الانتجر ذات الإشارة. طبعا القيمة الافتراضية لما نعرف المتغير على إنه بايت هي الصفر. كذلك في الشورت والانتجر واللونج، هذه كلها وتختلف في الأحجام. في عندنا الفلوت، طبعا هذا الستاندر من الاي تريبل اي، وهي قيمة أو بنسميها قيمة كسرية، مثلا 0.0 أو 0.5، وهذه كلها قيم كسرية. طبعا الفلوت حجمه 32 بتس. كذلك الدبل هو أكبر وأيضا يستقبل هذه الأعداد. طيب مثلا لو صلحنا عملية فيها قيمة بفاصلة، في مثلا عرفنا متغيرين بالانتجر والناتج في متغير انتجر، راح يحذف لنا القيمة اللي بعد الفاصلة، لذلك نستخدم الفلوت والدبل. طيب الوراثة أيضا مفهوم أساسي في الأوبجكت أورينتد. طبعا الوراثة إنه عندنا الآن كلاس، هذا الكلاس يحوي على مجموعة من الصفات. طبعا الكلاس الأب يورث هذه الصفات للابن، والكلاس الابن يورثها للكلاس اللي بعده، مثلا الحفيد، وهكذا. طبعا في الجافا في عندنا مثلا على سبيل المثال كلاس أب وعنده 3 أبناء، لذلك يورث هذه الصفات لل3 أبناء. وفي عندنا كلاس ابن مثلا عنده أيضا ابن، وهذه القيم أو المتغيرات اللي يورثها من الأب وصفات الابن يورثها للحفيد، وهكذا. في السي بلس بلس في مفهوم بسيط مختلف فقط، تقريبا نفس المفهوم، ولكن اختلاف انه الجافا لا تقبل الا ان يكون لها اب واحد فقط للكلاسات. يعني مثلا لو جينا نورث كلاس اب لكلاس ابن، فالابن لا يأخذ الا صفات كلاس واحد، في حين السي بلس بلس بامكانها تأخذ اكثر من كلاس كابن للكلاس الأب. مثلا عندنا أكثر من أب لكلاس ابن واحد. طبعا الوراثة تعني وراثة جميع الخصائص للكلاس الأب إلى الكلاس الابن، طبعا إضافة إلى خصائص الكلاس الابن. والبرمجة طبعا هنا في البرمجة تعني الاستفادة من الأحداث وتأثيرها على المتغيرات. الآن راح أطبق أحداث وراح تنتج عنها قيم على المتغيرات. بعد معالجتها طبعا من الكلاس الأب بتروح على الكلاس الابن، وفي الكلاس الابن راح تكون في مجموعة أحداث راح تغير في قيم المتغيرات وراح تذهب إلى الكلاس الابن، وهكذا. الواجهة الانترفيس، تقريبا هذا المفهوم هو توفير واجهة تسمح مثلا بجلب أو توفير خصائص من كلاس خارجي. يعني عندنا مثلا كلاس في فايل آخر أو في سيستم آخر ونحتاج منه بعض الخصائص أو القيم،
فالانترفيس يعمل واجهة بين هذه النظامين. طبعا خلينا نقول انه الانترفيس هي التعامل مع المدخلات من خارج النظام، من خارج النظام اللي احنا قاعدين نسويه. وعندنا خلونا ناخذ مثلا شركات التأجير السيارات، يكون عندنا سيستم خاص بالشركة الخاصة لتأجير السيارات تحفظ النظام. بعدها العميل مثلا يأخذ السيارة، يسجل من خلال انترفيس انه يتم نقل الملكية مؤقتا من قبل المرور الى شركة تأجير السيارات. وهنا بين النظامين، طبعا نظام المرور ونظام تأجير السيارات مختلفين، لكن تشترك بانترفيس بينها، وكل انترفيس طبعا يستفيد من الآخر بجزئية معينة من النظام وليس النظام كاملا. آخر شيء راح نتكلم عنه الحزمة أو الباكج، وهي طريقة منطقية يعني ليست ملموسة يعني أو ليست مستفادة فعليا في البرمجة. خلينا نسميها منطقية للمبرمج، بتساعد المبرمج على تنظيم الكلاسات. إذا كان عندنا أكثر من فايل للجافا وفي مجموعة كلاسات، فإحنا ننظمها في باكجز، وزي ما شفنا في النتبيز إنه ينظم لنا ملفات الجافا في مجموعة باكجز، بإمكاننا نصلح أكثر من حزمة تحوي على مجموعة من الفايلز. في النهاية أنا أنصح المبرمجين المبتدئين بإعادة هذا الدرس أكثر من مرة وفهم هذه المفاهيم بشكل جيد. راح نحتاجها كثير في البرمجة، وهذه المفاهيم في حال فهمها راح يسهل عليك فهم أي لغة برمجة تستخدم مفاهيم الأوبجكت أورينتد. تابعونا في الدروس القادمة مع تطبيقات عملية للجافا. والسلام عليكم.